يا رب يا من آمدت الخطيئة بالعود، ثبتنا بك موطدا وازرع خوفك في قلوبنا. نحن المسبحين إياك، نسبح ونبارك ونسجد للرب. باركوا من سبق فرسم لموسى وقتا ما عجب البتول في العليقة في جبل سينا، وسبحوه وارفعوه إلى جميع الأدهار. جميع نحن المؤمنين نعظم بحسن عبادات وتسابيح نشيدية للأم العذراء الطاهرة النقية، بما أنها والدة الإله بواجب الاستهال حقا نغبط. والدة الإله الدائمة الطوبى البريئة من كل العيوب، أم إلهنا يا من هي أكرم من الشيروبيم وأرفع مجدا بغير قياس من السرافيم، التي بغير فساد ولدت كلمة الله وهي حقا والدة الإله. إياك نعظم.